يا ولاد، أنا اليوم أجيت على المنجرة عشان أتعلم كيف بيعملوا كل الأشياء اللي من خشب. واليوم كمان بدي أتعرف على عمو النجار. مرحبا عمو النجار. أهلين. كيف حالك؟ الله يرضى عليك. أهلين، الله يخليك. شو أخبارك؟ الحمد لله. إيش عم تعمل هون؟ احنا بنشتغل نجارة، نسوي بواب، شبابيك. واو ما أحلاه. عمو إيش هاي؟ هاي خزاين مطبخ اللي احنا بنسويها هون عندنا. اللي بيجوا المغسلة. مغسل. حلو كتير كتير عمو. وشو كمان بتعملوا؟ هذا زي تواليت قديم. واو عمو ما أحلاه بجنن. هاي اللي الجوابير الطريقة القديمة يعني، لأنه فيش فرمايكا، فيش شيء هون بينجدوها قماش. لا أخضر أزرق اللي بدهم إياه هني. هذا بيقولوا له سنديان. سنديان. هذا خشب سنديان. سنديان هذا. سنديان بعينين هذا سنديان. هاي للصور. كيلو سنديان بنبت بعكاه. بزبط بس مش بس، هذا من برية البلاد بيجيبوه. من وين بيجيبوه يعني؟ من افريقيا. من افريقيا. في كندي، بيقولوا له كندي يعني. من كندا يعني. من كندا يعني. عمو عندي فكرة، المرة الجاي أنا بروح افريقيا وبجيب لك، شو رأيك؟ ان شاء الله يلا الله يخليك. الله يسعدك عمو. ايش هي بتعمل؟ هاي منشار، هاي بتقص كل شيء. هاي ايش هي بتعمل؟ بتنظف الخشب. عمو بتقدر تورجيني كيف؟ معقول. يلا ناخذ احنا الخشب اللي بدنا اياه ننزل سوا. الماكينة بتجنن. بس بتعرف أنا صديقي أرنوب الحبوب بسويها هيك بسنانه. هذاك الأرنوب احنا بنسويها بالمنشار. عمو احكي لي، أنت تعلمت هي الصنعة لحالك؟ كان عمري تقريبا 13 14 سنة ورحت اشتغلت وتعلمت، واليوم أنا عمري 71 سنة. العمر كله عمو. الله يخليكي. يعني نشتغل كل شيء، مسوي شبابيك، عناطر. طبعا هذا مطبخ، هذا ابواب مثلا، هون هي ابواب لسه حاضره، بنحط بناء الواحد حد الثاني. طيب بنحط بنير وبصير باب. عمو ايش هذا؟ هذا مكبس انا سويته، وين قلت لك بنسوي الابواب برا، بجيبها وانا بعبيه وبكبسه هون بملازم طبعا مع غيره. هسه بنشف هذا كمان ساعه، بنشف بفوت غيرين. عمو يعني انت بتعرف تعمل كل شيء كل شيء؟ اللي بدك اياه. طيب بتقدر تعمل لي شيء؟ مع الاجي. يا ولاد، عمو النجار راح يعمل لي اشي حلو كتير كتير كتير. كمان من الخشب. يلا نشوف شو بده يعمل لي. تفضلي. شكرا كثير كثير عمو، بتجنن. الله يخليك. يعطيك الف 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 عافيه. عمو بس هيا ايش بعملوا فيها؟ بتحطي هون بتسقفي فيها مصاري. بس انا معيش مصاري، عندي فكره. نط شوكولاته. شوكولاته. بس ما هي لونها ذهبي عمو. حلو زي الذهب. طيب تفضل عمو. شكرا. بس هاي اطيب من المصاري. معلوم اطيب. يلا وشفتكم اطيب من المصاري. الله يسعدك عمو. يلا باي. باي. باي.